تنمض وتنطفي. السلام عليكم اخواني، جت لنا شاشة قياس 32، مشكلتها هي من تشغلها تشتغل تنمض وتنطفي، مثل ما جاي تشوفون صورتها هسه تطلع امام عينكم، صورة خفيفة تطلع يعني لمضة وتروح. فهذا العطل اغلب المصلحين يعني يكذبون على الزبون ويقولوا له هاي بيها عطل اضاءه يعني للدات. هذا اخوان العطل مو اضاءه مو للدات، هذا عطل جدا بسيط. هذا العطل يكون بالكارت اللي هي مكثفات condenser احنا نسميه. هسه راح اسوي لها صيانة امام عينكم وشوفوا شو راح يشتغل. اخواني مثل ما شفتوا هذا العطل ماله اللي هو هذا المكثف، شوفوا شلون متفوخ، هذا هو قربوا لهم. هسه راح نشيله احنا اخوان وراح اراويكم شلون ترجع على حسب الاصول تشتغل طبيعي. اخوان شوفوا هسه هذا condenser نفس القيمة جبناه، راح نبدله وراويكم صوره الشاشة. هذا ال condenser المتفوخ اخوان، مثل ما شفتوا هذا ال condenser المتفوخ اللي هو بسبب اغلب المصلحين، طبعا احنا ما نشمل الكل، هذا ال condenser هو يسبب مشكلة فيسبب هذا العطل. اغلب المصلحين يجينا الزبون يقول له هاي بها عطل للدات وياخذ منه مبلغ جدا وايد. هسه راح نشغل لكم الشاشة ونشوف.